الله أكبر. الله أكبر. أكبر. لله الحمد. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين وشفيع المسلمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لله تعالى الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Vakti şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler def ola. Şeyh Sab hutbe oldu. Niyazımız dergâh-ı izzette makbul ola. Allahu Azimüşşan.